السلام اخوتي، كنتو معايا في فيديو جديد هنايا في مدينة مراكش. وهاد الجولة هاد الصباح هذا كتشوفو معايا في المدينة الحمراء البهجة. كتشوفو معايا هاد الجولة بالدراجة الهوائية. ما تنساوش تشتركوا في القناة وبارطاجيو الفيديو، ديروا like الفيديو، خليها تعليق في هاد الفيديو هذا. كتشوفوا معايا هاد الشارع هذا كيفاش داير. هذا كاين جهة كيليز هنا في مراكش. كتشوفوا معايا الشارع خاوي هاد الصباح، كاين حتى شي واحد هنا في هاد الشارع. الصراحة أحسن مدينة كتعجبني في المغرب هي مدينة مراكش، الجو فيها واعر، الشارع كيكونو في الصباح خاويين، كيكون لا صداع لا والو، كتصور على خاطرك. كتشوفو معايا، كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، بارطاجيو هاد الفيديو هذا. وما تنساوش تخلوها الاشتراك في القناة، ما خسرتي والو، تخليها الاشتراك في القناة وبارطاجي الفيديو.